السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست كلام أحلام. اليوم غادي نشرحوا شنو هي الثقة في النفس، كيفاش نقدر نطبقها في حياتي، وشنو هما المغالطات اللي تيقيسوا هذا المفهوم ديال الثقة في النفس. الطفولة ديالك كيفاش عشتيها والتربية اللي تربيتي تقدر تكون عندها اثر كبير على الثقة ديالك في راسك. ناخذ مثلا جوج ديال الاطفال، واحد عاش في واحد l'entourage اللي الوالدين ديالو كيشجعوه، كيثيقوا فيه من هو صغير، وغادي ناخذ واحد الطفل اخر اللي عايش في environnement complètement مختلف، اللي فيه كاينين الانتقادات: انت ما كتفهمش، انت ما كتقراش، انت ما عمرك غادي توصل. الا كنتي انت مثلا عندك واحد l'entretien خاصك توجدي ليه، وإلا وجدتي ليه غتمشي تايقه في راسك، لان la préparation كتعطينا الثقه. واهم نصيحة سهلة وبسيطه: كل نهار في الصباح غادي تحاولي ديري des affirmations positives لنفسك، واحد le message غتصيفطيه لراسك وقولي: انا تايقه في راسي، انا كنبغي راسي، وانا كنحمد الله سبحانه وتعالى على كاع النعم اللي عطاني، وندير الاذكار ديالي ونبدا النهار ديالي زوين ومريح. كيف ما كانوا الاوضاع ديالك اليوم، كيف ما كانوا الظروف ديالك اليوم، وكيف ما كانوا الاحلام ديالك، انت كتستحقي تبغي وتثقي في راسك. شكرا لك الا بقيتي حتى لهنا. نتلاقاو ان شاء الله في حلقة جديدة من بودكاست كلام احلام.